ماذا لو استيقظت صباحا ووجدت في حسابك البنكي مبالغ طائلة؟ ماذا لو أصبحت لتجد في رصيدك البنكي $1,000,000 أو 2,000,000 أو حتى أكثر من ذلك وأنت لا تعلم مصدرها؟ ستصاب بالذهول، أليس كذلك؟ جميعنا يتمنى ذلك، لكن بالنسبة للبعض أصبح الحلم حقيقة في يوم ما. مبالغ طائلة من المال ظهرت في حساباتهم البنكية، إما من وراثة أو ربما بسبب خطأ مصرفي، ليصبحوا أثرياء بصورة تفوق حتى ما راودتهم في أحلامهم. سنسرد لكم بعضا من هذه القصص الحقيقية والتي حصلت فعلا على أرض الواقع. تفاجأت امرأة هندية بمبلغ خيالي في حسابها البنكي، وذلك عندما أردت سحب مبلغ من المال من الصراف الآلي، حيث وجدت في حسابها البنكي $15 مليون. بعد أن نظرت المرأة الهندية إلى الرقم الموجود في حسابها لم تصدق ما شاهدته، وطلبت من الشخص الذي كان بجانبها أن يقرأ لها الرقم. وبعد هذا أحست المرأة الهندية بالخوف الشديد. عندما راجعت المرأة البنك لتتحقق من الرقم الموجود على حسابها، طلبوا منها القدوم في اليوم التالي للتأكد، حيث يبلغ راتبها الشهري 5,000 روبيا، أي ما يعادل $74 شهريا. حاولت المرأة مع زوجها الاتصال برئيس الوزراء لتصحيح هذا الخطأ الفادح وإعادة المبلغ، لكن لم يتم الرد عليها مباشرة. في أحد الأيام راجع أحد رجال المال والأعمال ويدعى أندرو براون حسابه البنكي ليصاب بالذهول من وجود أكثر من $2,000,000 في رصيده. يقول في هذا السياق: لقد اتفقت مع البلدية على مخصصات التقاعد الخاصة بي والتي تبلغ $10,000، وبطريقة ما أعطوني أكثر من $2,000,000. وعلى الفور فكر هذا الرجل في كيفية التصرف في هذه الأموال عن طريق سحبها من البنك ومن تم تحويلها إلى الخارج، ولكن كان يعلم أن هذا المبلغ كبير يحتاج إلى يوم أو يومين لسحب الأموال وتحويلها. وعندما أدرك أن أمره قد ينكشف ويواجه تهمة السرقة، فقرر التواصل مع إدارة البنك وإعادة الأموال. من أبرز مواقف تحويل الأموال بالخطأ ما حدث في ألمانيا، عندما اكتشف أحد المواطنين يدعى إليسون أنه قد حصل على مبلغ $400,000. يقول إليسون: ذهبت إلى بنك واستقبلني مديره بلطفه المعتاد، فأخبرته بأنني أرغب في إغلاق حسابي لديه، فنظر إلي مندهشا وسألني ماذا إن كان هناك مشكلة دفعتني لاتخاذ هذا القرار. لكن إليسون أخبره أن كل شيء على ما يرام، لكنه قلق من وجود مبلغ كبير من المال في فرع صغير من فروع البنك. ويضيف: في البداية بدا مصدوما، لكنه بعد قليل استوعب المزحة، وغرقنا في الضحك على الخلل الذي وقع فيه الكمبيوتر. ومن أغرب هذه المواقف ما وقع في الولايات المتحدة، حيث اكتشف زوجان وجود مبلغا كبيرا في حسابهم البنكي، حيث وجد فجأة $120,000 موضوعة بحسابهم. لكن الأمر تحول لاحقا إلى مأساة حقيقية، حيث أن الزوجين لم يعيد الأموال إلى البنك، وعلى الفور تصرف في الأموال التي حصلوا عليها بالخطأ. ماذا حصل بالضبط؟ اكتشف الزوج الأمريكي مبلغا من المال يقدر $120,000 تم تحويله عن طريق الخطأ إلى حسابه هو وزوجته، ولكنهما لم يسألا من أين هذه الأموال. وبشكل سريع بدأ الزوجان في إنفاق هذا المبلغ الكبير وسداد ديون خاصة بهم وشراء سيارة جديدة، بل وصل بهم الأمر إلى إنفاق مبلغ يصل إلى $15,000 على أصدقائهم. وعقب الانتهاء من إنفاق الأموال اكتشف البنك هذا الخطأ، وطالب الزوج وزوجته بإعادة هذا المبلغ. وبعد محاولة فاشلة للهروب، تمكنت الشرطة في النهاية من القبض على الزوج وزوجته، حيث تم توجيه الاتهام لهما بالسرقة.
وكتبت أستاذة جامعية سابقة اسمها أب دياز أن صديقة لها تلقت مكالمة في أواخر التسعينيات من مصرفها يطلبون فيها أن تراجع فرعا محددا من فروع البنك. وتضيف: لقد شعرت بالقلق من تلك المكالمة لأنها كانت على ثقة أنها ستتلقى خبرا سيئا، لكنها عندما وصلت إلى الفرع الذي حدد لها في المكالمة وجدت مبنى فخما بأعمدة ضخمة وسقفا مرتفع وأرضية من الرخام. وبمجرد دخولها المبنى انتصب لها الموظفون واقفين من مكاتبهم لتحيتها ومصافحتها، ومن ثم اقتادوها إلى مكتب جانبي وثير الأثاث. وقالت دياز إن صديقة طفولة قديمة أودعت باسمها $1,000,000 بعد محادثة كشفت خلالها أنها كانت تقتر على نفسها لكي توفر الطعام الجيد لابنتها الصغيرة. وقد التقت دياز بالمرأة بعد عامين من هذا الحظ الرائع، حيث كانت بحلول هذا الوقت تعيش هي وابنتها بشكل كلي من عائدات المبلغ المودع والتي بلغت $80,000 في السنة.